الفقر وأنت رحيم مالك الخلق والأمر بقدسك قدس سلام ومؤمن مهيمن قدسني لدى السر والجهر عزيز وجبار ويا متكبر ويا خالق الخلق فيني أزمة الدهر ويا بني أرمان سواك مصور والغفار يا قهار جبرا لذي كسر وهب لي يا وهاب رزاق مطلبي ومتاح أشرف يا عليم ذو جابر ويا حافظ يا باسط حافظ العدا ويا رافع الباب اتباع الهدى ذكري معز مذل يا سميع بصير الهد على ما ترى من ذبيح العيب بالستر ويا حكم العدل لطيف خبير ما لنا وزار الا كفي الضيف والعسر حليم عظيم يا غفور شكور لم يقي مظلوم يرجوك للحلم والغفر علي كبير يا حفيظ مقيت الهام لنا حفظك الاحمر لدى الحدث الوعر حسيب جليل يا كريم رقيب ما سواك نرجيه لخلة ذي فقر مجيب ناجب يا واسع يا رحيم يا وجد ذو عداء لفضلك مضطر مجيد فاجد يا باعث يا شهيد بالذي نرتجي يا حق من جودك الغمر وكيل قوي يا متين ولي كن وليا لعبد من خطاياه في اسري حميد ومحسن دين يا معيد له يا سلم كجود يا امتحنا بلا حصر ومحيي مميت الحي قيوم واجد ويا مجيد لا تولي الخزي في النشر ويا احد نرجوك يا صمد اذا تضيق بنا يلقى ومقتدر الفعيا مقدم رتبتي مؤخر اخر لمن يبتغي ضري ويا اول يا اخر طائر وباطن وللابتغي الى حضرتي ويا متعالي الفار التواب الجد والكتب ومنتقم الحب لنا وداوي الشر عفو الرؤوف مالك الملك التدل جلال مالك امي فعل كل ما وزر ومبسط جامع غني فاغننا غنى القلب يا مغني لنغنى عن المفر ويا مانع يا ضار يا نافع اهدنا بنورك يا نور وهد الى اليسر بديع وباقي الوارث يا راشد يا صبور نسح للرشا للشكر والصبر باسمائك الحسنى دعوناك نبتغي رضاك ولطفا في الحياه وبالقبر وبالنشر ثم الحشر والموقف الذي تحاسب فيه الخلق يا عالم السر وفي حال اخذ الصحب والوزن بعدها كذلك في حال المرور على الجسر وعافية دينا ودنيا ورحمة بفضلك في الدارين يا واسع البر وختما بالحسن ولنبينا محمد المحمود بالموقف الحجر عليه صلاة الله ثم سلامه بلا منتهى والآن مع صحب الغر وللناظم اغفر يا إلهي وأهله وأحبابه والسر هم دائم السفر
الفقر إلى والمسلم إلى جميعهم ولله رب دائم الحمد والشكر. الله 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 يا مولانا الله الله الله.